سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الدهى بدر الدجى سر العلا نور الهدى قحط البراق مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مطلبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين عنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وصاحبك وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا إمامه كشف الدجى بجماله حسنا
हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि दुरूद सलाम तो कभी नात लब पे सजी रही, कभी लब पे मेरे हंसी रही, कभी आंसुओं की झड़ी रही, मेरे हिज्र में कभी रो पड़ा, कभी हाज़री की खुशी रही, बलागल उला बेकमालिही कशफ़ा दुजा बेजमालिही हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि। मेरा कोई कमाल है ना है दख़्ल इसमें गुरूर का, मुझे रखते हैं वो निगाह में, ये करम है मेरे हुज़ूर का। कशफ़ा दुजा बेजमालिही हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि। मुझे कर दो दीदाए कर आता, हमें इश्क़ सोज़े जिगर आता, ओ आता मदीने में कर मुझे यही आरज़ू दिली रही, बलागल उला बेकमालिही कशफ़ा दुजा बेजमालिही हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि। मुझे या नबी तेरी दीद हो, तेरी दीद हो, मेरी दीद हो, तुम्हें जिसने देखा हजार बार, उसे फिर भी तृष्णा लगी रही, बलागल उला बेकमालिही कशफ़ा दुजा बेजमालिही हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि। मुझे तूने अपना बना लिया, गमे दो जहां से छुड़ा लिया, हमें मुस्तफ़ा तेरा शुक्रिया, मुझे मरना जीना सिखा दिया, बलागल उला बेकमालिही कशफ़ा दुजा बेजमालिही हसन जमीउ ख़िसालिही सल्लु
وأصحابه